قال لي يما بدش تحلفي لي يمين. قلت له ولا كان يتحلفني يمين؟ قام يجيب هالقرآن ويحطه على الطاولة. قال لي بدش تحلفي لي يمين، إذا متت يا يما ما تتركي الثورة، وإذا أنت متي والله ما بترك. حطيت إيدي على المصحف، 200 إيد اللي انحطت فوق إيدي، وعاهدت عبد الله على كتاب الله إني ما أترك. يقول لي دخيلك يا يما قاعدة أموت. أقول له إن شاء الله بموت عنك أنا، يا ريت يا يما العمر ينهدى واهديك عمري. فوتوني على التحقيق وأني طالع طلعوني بلا طماش. قلت أشوف، قلت له محمد أبو مهدي استعين بالله. قال لي آخ يا ريت ما سمعت صوتك، شو بتسوي هون؟ شو بتسوي؟ مين جابك؟ المهم إنك من درعا لازم تموت. أنا حسنة الحريري من بلدة وصر الحرير عمود حوران. أنا عندي 10، 5 بنات و5 شباب. بدايات الثورة شاركنا بالثورة، وعلى أثر مشاركتنا اعتقلت ب14/7/2012. وجهوا لي عدة تهم، كانت من التهم أنه تواصل مع جهات إرهابية بالخارج، تلقي أموال من إسرائيل، خطف عساكر وضباط من على الحواجز، تمويل جهات إرهابية اللي هم الثوار. حكموا علي بالإعدام. بعديها خرجت ب28/1/2014. كنت أشتغل مع جوزي تجارة أدوية بين دمشق ولبنان، وإحنا نسافر بسبب عملنا إن يوميا احتكاك على الحدود ومع النظام. واستمرينا فترة طويلة بشغلنا 27 سنة، وإحنا نروح ونيجي من سوريا على لبنان ومن لبنان على سوريا. النظام كان يعني يعاملنا كغرباء، ما احنا سوريين. ما كان إن حقوق كسوريين نحس حالنا إنه إحنا أهل بلد وعلى حدودنا. بسبب رزقنا ومعيشتنا كان يعني حرامي بشكل نظامي واقف على حدود. عانينا كثير. لتاريخ 18/3/2011 كنت من أول المشاركين. يعني مروح من لبنان سمعنا إنه المخابرات السورية ما بدها تعطي أولاد درعا، وقامت بين أهل درعا وبين الأمن السياسي. أنا ظليت مروح من دمشق على درعا البلد دول لعند جامع العمري. لقيت الناس كلها متجمعة هناك عند جامع العمري وتكبر. وقفت عند جامع العمري بين هالناس. ظلينا 3 أيام ما روحت. اجى الجيش واجت المخابرات، ارجعوا. قالوا لهم بدنا أولادنا وبدنا إصلاح. فورا ضربوا علينا رصاص، وما حدا كان مفكر أبدا إنه ممكن يضربوا علينا رصاص حي. ومن هناك بلشنا. كمان نادينا سلمية، صارت تطلع المظاهرة رافعين إيدينا سلمية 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 سلمية، يجوا علينا بالرصاص. بعدين صاروا يداهمونا على البيوت، صار يفوتوا على البيوت. البيت اللي يلاقوا فيه إحنا بنحط مونة. صاروا يجيبوا معهم بيدونات
مازوت يحطون إياه على المونة. الشعب السوري بحياته ما استرجع يحط ببيته مسدس. ما عندنا، ما احنا مفكرين فيها أصلا إنه ممكن إنه يفوت لنا ويذبحنا ببيوتنا، أو يفوت يغتصب بناتنا ببيوتنا، أو يحرق ويدمر. ما خطرت ببالنا. قلنا ممكن اعتقال، قلنا ممكن سجن، قلنا ممكن إنه يخوفنا تخويف. أما صارت الشغلة جد، كنت أخب الشباب، أخاف عليهم يوم تيجي المداهمة. يفوتوا الشباب عهل لجاع، عهل وعر، عهل مغر، ويتخبوا بدهم حدا يطعميهم، بدهم حدا يودي لهم مي. أنا كنت أطلع أجيب الأكل وأجيب الدواء للي يقوسوهم للجرحى، أجيب المي ونودي للشباب. ما عاد قدرنا. الجيش صار بده يستبد بعرضنا ببيوتنا، بده يأخذ بناتنا وإحنا نتفرج. ما فاتوا علينا فوت اللي راح عندنا 10 و15 شهيد، 20 جريح، وما نلاقي حدا يداويهم. وين في دكتور؟ صرنا ناخذه على الخراب، على الدور المهجورة، نحط جرحانا، يجي الدكتور بالسرقة تحت يخيطوا، وأني أضويله بالقداحة بضوي القداحة هاي تبع الليزر، أضوي للدكتور. والله الله أعلم أكم شاب اللي ماتوا وأني حاطهم عركبي. كنت أقول اللي بيستشهد، اللي بده يموت بحضني، يروح إن شاء الله عجنان النعيم، والله قدير يشافي جرحانا. يقول لي والله واحد نايم عركبي وقاعد يقول لي يا يما بطيب، أقول له راح الطيب يا عيوني، راح الطيب. يقول لي دخيلك يا يما قاعد أموت، أقول له إن شاء الله بموت عنك أني، يا ريت يا يما العمر ينهدى واهديك عمري. عقب نص ساعة مات بحضني. والله 3 أيام وأني متخبي أنا وياه، وما إحنا قادرين نطلع ندفنه. والله دفنته لحالي في حفيرة مساوينها يحطوا فيها الدبابات، حطيته بحفيرة الدبابة وهلت عليه التراب. أنا دافن أكثر من 20 شب، أكثر، لحالي. أولادي كانوا يموتوا بين إيدي وما أقدر أسوي لهم شيء. تحاصر الدرع، بطل يفوت على درعه أي دواء، بطل يفوت على درعه أي أكل، بطل يفوت على درعه شي ينفع الإنسان. تحاصر الدرع. صرت أخاطر بحالي وأطلع بالطرق الفرعية، بالطرق الزراعية، أروح شو أقدر أجيب لهم وأفوت. صرت أروح وآجي بالطرق الزراعية. معاي 2 شباب ما يفوتوا على بسر، يظلوا بالسهل نايمين تا أصل عليهم. أروح أأمن الأغراض ويشيلوا معي وأجيب لهم. الشباب دودت جروحهم، دودت ما فيش، صرنا نعقم جروحهم بالملح. كنت أجيب لهم مضاد الالتهاب، كنت أجيب لهم المسكنات، لزقات قاطع للنزف، لتاريخ 5/7/2012 الساعة 9 الصبح. أنا قاعدة بدي أخبز، عندي معجنين عجين هيك بدي أخبز وأودي أكل للشباب. بلشوا علينا قصف من اللواء 112 صواريخ، اجت قذيفة على قبو راح 9 أطفال. والله يا ربي شباب ما هي خادمة جيش بعد ولا تعرف تستعمل البارود. والله شباب طلعت تيش فزعة، فزعة لدينها ولأهلها، فزعة لخواتهم، فزعة لأماتهم.
طلعت الشباب كانوا حاطين 5 حواجز ببصر الحرير، اشتبكوا هم وهالحواجز. راح نهارها عندنا 3 شباب، خذناهم دفناهم، وإحنا ندفنهم على التربة. قصفوا التربة، نهارها دفنا 11 واحد من عدد جرحى. وتخبط العالم أسبوع 10 أيام. صارت الأولاد تبكي، بدها حليب، بدها تاكل، بدها تشرب، وإحنا كلنا تحت الأرض. نطلع نجيب لهم اللي الله يقدرنا عليه، اللي الله يسخر لنا إياه، ماشي بهالسهول. شو بدنا نشيل تنشيل. لتاريخ 18/7/2012 بلشوا علينا قصف، راجمة من إزرة، كل 10 صواريخ سوا على البيوت. دمروها لبصر، دمروها. بصر الحرير تباد بالكامل. فاتوا علينا رتل دبابات من إزرة، كأنهم رايحين جبهة. لا والله عمرهم ما فتحوا جبهة مع إسرائيل. عبد الله ابني ورفقاته 13 واحد واقفين على طريق فرعي، ما بدهم مش إياهم يفوتوا على الحارة، على هالعالم. ضربتهم دبابة، راحوا 13 شاب وابني معه. بعيدة عنهم أنا شي 20 متر. سمعت شاب يقول عبد الله الحسنى استشهد. عبد الله كان عبد الله شايل كيس دواء ولاحق الشباب. أنا قلت له حبيبي مين اللي استشهد؟ قال لي ما بعرف. قلت له أنا سمعتك تقول عبد الله استشهد. قال لي أنت شو بتقربي له؟ قلت له أنا جارته. قال لي عبد الله الحسنى استشهد، ما عاد حدا يقدر يشيل بارود. قربت عليه، غطيت يدي بدمعته وهيك بحر دم حوالي، غطيت يدي بدمعته، مسحت صدري وقلت له يا عبد الله احتسبتك عند الله يعني. الحمد لله الحمد لله. قلت له سامحني يا ام عبد الله، ما راح اقدر اظل معك ولا راح احضر دفنك، بدي اسعف رفقاتك. نهار اني اعتقلت، في ابن عمي معه سيارة. السيارة هي كانت إلي، هو شوفير عليها. أخذت بنتي وطلعنا بدنا نجيب حليب نهارها، وبدنا نجيب خبز. طلعت باتجاه إزرة، قدام اللواء 12 قيادة الفرقة الخامسة. لقيتهم واقفين هناك وحاطين سيارات بعرض الطريق. قلت لابن عمي هذولا واقفين إنه، وقفونا نزلونا فوتونا على اللواء 12. صاروا يحققوا معانا، حاولوا يتحرشوا ببنتي، وسكرانين مبينين من ريحتهم سكرانين. حققوا معانا وطلعوا، وكان قائد اللواء اسمه محسن مخلوف.
بالليل ورا المهجع سمعت صوت حفر. شو قلت لبنتي؟ قلت لها الشبابيك صايرة عالية. قلت لبنتي يما طملي على الأرض. طملت عليها وجريها، حطيت اجري على ظهرها وقضبت بهالشباك وطليت، وانهم شي 5 6 شباب حاطينهم صفينهم وقاعدين يحفروا ويدملوهم. هسه اذا بروح على اللواء 12 بدل الناس وين دملوا الشباب. يوميا كنت اتفرج عليهم وهم يدفنوا شباب يوميا. ظلينا 12 يوم باللواء 12. طلعونا على مفرزة أمن عسكري بإزرع، خلونا أسبوع أنا وبنتي وابن عمي، بعدين أخذونا على فرع الأمن العسكري بدرعا. لما فتت على فرع الأمن العسكري بدرعا أدركت إنه إحنا بخطر شديد، سوريا كلها بخطر شديد. حاطين العالم بقبو تحت الأرض. يوم أني شفت الدم بأرض الفرع، سمعت الأصوات، قضبت بإيد بنتي هيك وشديت عليها. هي بتعرف بس أشد عليها، هاي وصاة إنه موتي ولا تخلي حدا يقرب عليك. وقفونا 48 ساعة بالكريدور عرجلينا. طبعا بالكريدور كلبجونا، طمشونا، ووقفونا. كل ما يمرق واحد من قدامنا يضربنا. الفرع هيك، القبو هيك، زلموا نسوان كلها واقفة على اجريها. كنت اسمع الاصوات اللي ما بتقدري تتحمليها، اصوات العذاب للشباب، ما يقولوا غير اخ يا يما دخيلك ببوس رجلك. في ناس تقول دخيلك يا الله، اللي يقول دخيلك يا الله اعتبريه مات. يقول له انت بتقول يا الله؟ اذا الله موجود خلوه يجي يفكك. يا يما شو سووا فيهم؟ الدم سايل قناة بالكريدور، قناة كلها عارية، كلها عارية. هذا اللي نايم على وجهه ما بعرفوش ميت واللي طيب. أقول لبنتي هيك براسي بدي أنزل هاي نتفة أشوف. يوم أني نزلت الهاي عن عيوني وأنا جوز بنتي، قاعد مثلي هيك حاط وجهه على الحيل، ظهره العظم مبين، راسه ينزل منه الدم، خلفيته من هون مسطحة. شو يقول؟ آخ يا يابا يا مهدي، آخ يا يابا يا مهدي. فوتوني على التحقيق، وأني طالع طلعوني بلا طماش. قمت أشوفه، قلت له محمد أبو مهدي استعين بالله. قال لي آخ يا ريت ما سمعت صوتك، شو بتسوي هون؟ شو بتسوي؟ مين جابك له؟ طلعوني من التحقيق، فتت على الغرفة ولقيت بنتي هيك الجردون، المي الوسخ وسخ لوادم من الغرفة
حطوني بالغرفة وأخذوا بنتي. ظلت شي 3 ساعات، اجت قالت لي يا يما الله يبعول ابو مهدي يا يما. الساعة 3:30 الصبح وجا أخذوني. في غرفة على يساري هيك، يوم اطلعت بيها هيك الشباب، فيها شي 200 شب، ما بتيجي مساحتها 3 أمتار، أصغر منها. بالتحقيق حقق معانا واحد من حمص، يقول لي ما بدك تحكي، هلا بيجي رواد. هذا رواد حاطينه مجرم حقيقي، يعني 24 ساعة سكر. أولادنا كلها ما تتعايد، زتونا بهالأرض وسوونا بكشاط هالبارودة ويضربونا فلقة. كبوا علينا مي ويضربونا بالكبلة، بس الواحد يغيب عن الوعي فيقوب الكهرباء ومي. بدكم تحكوا. فترة القعدة بالأمن العسكري بدرعا طبعا كنا رجال ونسوان سوا، العذاب واحد، تعذيب واحد، مثل ما يعذبوا الشاب يعذبوا المرأة. المهم إنك من درعا لازم تموت. كثير اللي ماتوا جلطات بالفرع، مش من الكتل. يوم شافوا البنات، في بنات قبلينا كان وحدة الجرب ماكلها، قد ما هم مغتصبين ونايمينها عند بهذا الغرفة قيت الجرادين والوسخ. يا يما شلون جسمها طالع ريحته، بس لأنها مودي طابخة غدا وموديته للثوار. اخوتها واولاد عمها قاعدين بالخرابات، بس لأنها موديت لهم غدا. الغرفة اللي احنا فيها وصل عددنا ل70 مرة. هذا الغرفة اللي أنا قاعد فيها، وهذا مكتب التحقيق، بيناتنا باب، وهون في غرفة ما بعرف شو فيها. ياخذوا البنات على الغرفة هاي. يلا شو بسووا؟ أخذوا بنت من درعا متجوزة وأم أولاد 4 اغتصبوا. الصوت اللي أسمعه يسكروا ثمها ويتداوروا عليها. يعني أقول أنا هسه بتموت وشوي بتموت، وجهها أصفر مثل الليمون قد ما هو مسوي. كثير اللي اغتصبوها. أنا فعلا في شغلات ما بقدر أحكي عنها، ما بقدرش. هذا الفيلم شغال قدام عيوني ليل ونهار، ليل ونهار، ولا بنسى حدث صار قدام، ولا بنسى. مستحيل أنسى، ومستحيل أسكت، ومستحيل أنام غير تا الله يأخذ روحي أو الله يحقق أمالي. أنسى؟ مين بدي أنسى؟
بدي أنسى بنت 16 سنة بنت درعا البلد؟ مين بدي أنسى؟ بدي أنسى هبة؟ بدي أنسى ريم؟ بدي أنسى نايفة؟ مين بدي أنسى؟ مين بدي أنسى؟ كلهن بناتي هذول، ما فرقت عن بنتي أبدا. بناتي، بنات درعا، بنات سوريا، كلهم بنات.